انت؟ ومالك؟ شكون اللي كيهضر معاك انت؟ مالك؟ واش انت محامي؟ واش هاد الارض؟ ودابا شوف هاد النماذج دابا. دابا لا، الله يخليك، لا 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 لا. زيد، واخا، يلا زيد. دابا غتغيروا شي حاجه؟ ما كتغيروا حتى شي حاجة من هذا النموذج، حتى حاجه، حتى حاجه. شو احترام واحد ماشي جوج. اشوف، بقى تغوت الصباح، ابقى تغوت، راك مولف تغوت، غوت تعيا. راك قلت لك لا والو. غير ما تحاولش تضيع الوقت، الله يرضي عليك. راه عرفتي انا هنا صارم في هذا الشيء. لا والو سي، ارجوك ارجوك، انتهى الكلام. اذا غادي نمروا للاسئله. السيد، تفضل تفضل. سيوس، ارجوك ارجوك سيوس، ارجوك ارجوك سيوس، ارجوك سيوس. نقطة نظام تتعلق بالنظام الداخلي ديال هذه الجلسة، وهو أن الملاحظ مؤخرا، يعني في ظل المادة 293 من النظام الداخلي التي تتحدث عن الأسئلة الآنية، الآن ولات القاعدة هي الأسئلة الآنية. اليوم كاين أكثر من 21 سؤال آني، بمعنى أكثر من حوالي 60%. بالمقابل، المادة 163 اللي عندها علاقة بالإحاطة تتعرض للإعدام، بحيث أنه في الوقت السابق، الحكومة السابقة، كانت اربعة ديال الاسئلة ديال الاحاطات في كل جلسه. اليوم اربعة ديال الاحاطات في الولاية كامله. كاين مواضيع اللي طرحناها واللي كيقول النظام الداخلي الحكومة يا اما تجي باش تجاوب، الى ما بغاتش تطرح في غياب الحكومه. ولهذا حنا طرحنا الخرق ديال السيبرياني ديال CNSS، وكذلك العنف الذي مورس والذي على اثره توفات هذيك الاستاذة الله يرحمها. وبالتالي حنا نحن امام، واش كنقولوا، بغينا هذا المجلس هذا ما يبقاش يتذكر في هذه المادة 163 تاع الخرق السيبريالي. العالم كامل كيتكلم عليه ما عدا هذه المؤسسة هذه. شكرا سيد النائب المحترم. تفضل سيد الرئيس. شكرا السيد الرئيس. نقطة النظام ديالنا كتهم العادية اللي كنقولوها دائما، غياب الوزراء على الجلسات المساءلة الأسبوعية. مرة أخرى تيغيبوا ستة الوزراء من أصل 11 اللي كانوا حاضرين في هذه القاعة. تيغيب السيد الوزير، غادي نكونوا، السيد الرئيس، غنكونوا مضطرين نقولوهم بالاسم باش يعرفوهم المغاربة. كتغيب وزيرة الاقتصاد والمالية السيدة نادية فتاح، كيغيب كاتب الدولة المكلف بالشغل السي هشام الصابري، كيغيب سيد كاتب الدولة المكلفة بالتجارة الخارجية أخ عمر حجيرة، كتغيب وزيرة السياحة والصناعة التقليدية والاقتصاد الاجتماعي والتضامني فاطمة الزهراء عمور، ما كتجيش بزاف. كتغيب كاتبة الدولة المكلفة بالصيد البحري زكية الدريوش، نتمنوا لها العودة بسلام. كيغيب وزير الاستثمار والالتقائية وتقييم السياسات العمومية السيد كريم زيدان. كنتمناو السيد الرئيس ان المكتب ديال يراسل الحكومة باش انهم الوزراء يتحملوا مسؤوليتهم ويجيو يحضروا لمساءله النواب البرلمانيين. شكرا. شكرا. يبدو ان هناك نقطة نظام اخرى. تفضل سيد الرئيس. في الواقع احنا كاغلبيه كذلك، لان هذا عمل برلماني. فيما يخص الاحاطه، هذا دور، هذا من الاليات الرقابية ديال مجلس النواب، وبالتالي كنطلبوا حتى حنا كاغلبيه من الحكومة على انها يجب ان تتفاعل مع هذه المادة 163 فيما يخص احاطة المجتمع عبر البرلمان في مادة اللي هي مسالة اساسيه. وبالتالي حتى حنا كاغلبيه نكونوا كل صدق، كل صراحه، على ان الحكومة تقوم بواجبها في هذا الموضوع. وبالتالي اذا كان شي اشكال فيما يخص المكتب، فيما يخص البرمجة ولا شي حاجه، خص المكتب اللي حنا ممثلين فيه، كلنا ممثلين، البرلمان كله ممثل داخل المكتب، يكون فيه توافق باش يمكن نجيب ان شاء الله السيمانة الجاية ولا السيمانة الاخرين ان هذه الاحاطات ماشي شي حاجة اللي حقاش مهما كنمنعوا واحد الحاجه، سمحوا لي، مهما ما كنبغيش نشوف شي حاجه، علاش كنخاف؟ لا نخاف كأغلبية، لا يخوفنا أي حي. علاش؟ لأننا عارفين أن هذه الحكومة تقوم بواجبها، كتقوم بالعمل ديالها، وبالتالي حتى حاجة ما غادي يخوفها. وإلا خلينا هذا الموضوع هذا كنبانوا أمام الرأي العام على أنه كنخبيو شي حاجة ولا كنخوفوا شي حاجة، وحنا ما كنخافوا حتى حاجة. وبالتالي كنطلبوا من الحكومة على أنها أن تتفاعل مع البرلمان فيما يخص. شكرا شكرا سيد الرئيس. نقطة نظام أخرى، تفضل السيد نايم. سيد الرئيس، بداية عندما تمت المصادقة على النظام الداخلي حدد مجموعة من الآليات. منها نقطة نظام ومنها كذلك التعامل مع الأحداث الآنية. وبالفعل هو ما لاحظنا أنه تقوم به الحكومة ودائما في جميع متى تكون أحداث اللي هي مهمة وكبيرة كانت تتجاوب الحكومة دائما. كذلك الحضور، لا بد أن نسجل الحضور الدائم والمستمر. لا سيونس، إلا كانت نقطة نظام السير واخا، إلا كنت غادي ترد لا. لا الله يرضي عليك. السيد الرئيس أرجوك. أنا ألتزم. أنا اللي غنرد على هذا الشيء، أنا اللي غنجاوب ماشي أنت. قلت لك أنا ألتزم. لا غير ما تبررش، هذا التبرير، إذا ملي كتبرر كتولي كترد. قول لي في التسيير الله يرضي عليك. للأسف هضرنا الصباح على الحصانة ديال الكلام ديال البرلماني، ولكن ولينا تنشوفوا أنه هذه الحصانة تيتم المقاطعة ديالها تداخل القبة. لا في إطار القانون، في إطار القانون. لا ما نخليكش تدوز هذا سيونس، مع كامل احتراماتي ما نخليكش تدوزها. أنا هنا كنسهر على حسن تسيير وتدبير هذه الجلسة واحترام الضوابط اللي هي موضوع تعاقد ديالنا كاملين على مستوى النظام الداخلي. سيونس زعما أنت مول العقل، راك عارف هادشي. الفيصل بيناتنا هو النظام الداخلي. صحيح. عندما تتجاوب الرئاسة مع نقط نظام تعدد أسماء الوزراء واحدا واحدا، هل هذا في النظام الداخلي؟ ودابا أنت وليتي كتجاوب. إذا سيوس غادي نقاطعك أنت. لا لا صافي، لا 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 لا. ودابا أنا غادي نجاوب، ودابا أنت كتهضر على النظام الداخلي وأنت دابا وليتي بلاصتي، وليتي في الرئاسة. واش يجاوب؟ أجي هنا وجاوب. ما يمكنش، لا ما يمكنش. شوف الإخوان أرجوكم الله يرضي عليكم، شوف راه غير كتضيعوا الوقت لينا كاملين والمغاربة اللي كيتبعوا الجلسة. أرجوك الله يرضي عليك التزموا. سيونس راه والو انت، لا صافي ما نعطيكش الكلمة، صافي لا والو. غير ما تحاولش تضيع الوقت الله يرضي عليك، راه عرفتي انا هنا صارم في هذا الشيء. لا والو سيونس ارجوك انتهى الكلام. اذا غادي نمروا للاسئلة. السيد تفضل تفضل سيونس، ارجوك سيونس، ارجوك سيونس، ارجوك سيونس، ارجوك سيونس. تفضل سيد الرئيس، تفضل سيد الرئيس، تفضل تفضل تفضل. غادي نستعمل السلطة الرئيس الى خرجتي على النظام الداخلي. تفضل تفضل يا سيد الرئيس. سيونس راه كتضيع الوقت عاوتاني الله يرضي عليك. تفضل سيد الرئيس، ارجوكم ارجو. سيونس زعما انت مول العقل، وكنعرفك زعما انسان صارم في القانون وفي مقتضيات ديال النظام الداخلي، زعما الشيء ما غريبش عليك الله يهديك. تفضل سيد الرئيس. لا غير في هذا نقط النظام اللي تثارت وغياب الوزراء في الحقيقة هذه سابقه ديال هذه الاسماء والاشارة. انا على حسب علمي السيد وزير الكاتب الدولة في التجارة الخارجية في مهمة خارج الوطن، وكل شيء عرفوا فين راه، وكل شيء متبع. هادشي راه غنجاوب على السيد الرئيس. لا حتى انا غادي نقول كلمة انا غنجاوب عليه. لا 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 ما يمكنش، ما يمكنش، لا ما يمكنش، الله يخليك ما يمكنش. واش ما عنديش والو ما يمكنش. شوف هما طرحوا سؤال انا غنجاوب، انتم وليتوا كتجاوبوا بلاصتي، لا يعقل. شوف بشوية عليك، بشوية، حاولوا على راسك، حاولوا على راسكم، بشوية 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 بشوية. السيد الرئيس انا اللي غادي نجاوب على السؤال. دابا انتم تحولتوا للرئاسة وليتوا كتجاوبوا، راه ما يمكنش، راه ما غادوش. شوف تبقى هاد الجلسة نبقاو موقفين حتى الصباح، راه ما غادوش. شوف انا قلت لك اش كاين. السيد الرئيس واش غدوز لشي حاجة اخرى ولا تبقى في هذه النقطة؟ الا كنت في هذه النقطة غادي نحول الكلمة للسيد الرئيس الاخر. تفضل تفضل. واش كتكلم معايا السيد الرئيس الجلسة؟ واش كتسمعني انا؟ تفضل تفضل. سي الفرفار، سي الفرفار، سي الفرفار، ما عطيناكش الكلمة، احنا مازالين في الاحترام ديال المقتضيات. ومالك انت؟ ومالك شكون اللي كيهضر معاك انت؟ مالك؟ واش انت محامي؟ واش الارض؟ ودابا شوف هاد النماذج دابا دابا لا الله يخليك، لا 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 لا. زيد واخا يلاه زيد. دابا غتغيروا شي حاجة؟ ما كتغيروا حتى شي حاجة من هذا النموذج، حتى حاجة، حتى حاجة. شو احترام واحد ماشي جوج. اشوف بقى تغوت الصباح، ابقى تغوت، راك مولف تغوت، غوت تعيا، راك قلت لك سابقا لن تغير شيء، ابقى تغوت. زيد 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 زيد. راني فايت وقلت لكم ما تظنوش ان ارتفاع الصوت، راه قلتها، راه دليل عنده في الحجة، راه ماشي على القوة ديالها. تفضل سيد الرئيس، واذا كنتي سيد الرئيس كنبهك، اذا كنتي مازال في الرد راه غنقاطعك. تفضل تفضل. لك رئيس، اولا لاحقا كتنبهني، انا نائب برلماني. الله يخليكم الله يخليكم الله يخليكم. انت شوف، واحترم غير الرئيس ديالك، واحترم غير الرئيس ديالك. الا ما احترمتيش الرئاسة احترم الرئيس ديالك. السيد الرئيس، تنظن بان بهذا التسيير اللي كتقوموا به راكم كتثيروا واحد الفتنة داخل هذه القبة في هذه الجلسة. ياك لا نخليك تخرق القانون، ياك نخليك تخرق النظام الداخلي باش ما تكونش الفتنة. والفتنة هي هذه، الفتنة هي هذه السيد الرئيس. الله يخليك، كل نائب هنا حاضر الا وهو ممثل الامة، ممثل الامة كيف واحد هنا في هادو كاملين كلهم هنايا منتخبين. صحيح، كلهم مطوقين بمسؤوليات تمثيل. الله يخليكم ما تقطعنيش، هما اللي كيشوشوا عليك ماشي انا. لا دابا انت اللي كتشوش عليا، انت اللي كتشوش عليا دابا، كلشي ساكت. يلا تفضل. كلشي هنا بحال بحال، وما كاينش هنا نموذج من النماذج. انا كنطلب منك، انت تبارك الله عليك، وانت راك تبارك الله عليك رئيس ومسؤول ونعزك، كنطلب منك انك تسحب هاد ديال هاد النماذج هذه، ماشي كتليقش بهاد القبة. شكرا. تفضل سيد الرئيس. السيد الرئيس، الا سمحتوا تنطلبوا من الرئاسة واحد التوازن في المعاملة مع نقاط النظام. نقاط النظام الاغلبية وقفتوهم بدعوى خرق النظام الداخلي. حيت كتجاوبوا عليهم. لا اسمح لي السيد الرئيس، كانت هناك نقط للنظام اللي راه عندكم تظنوا بهذه الاغلبية وبارتفاع الصوت راكم عندكم الحق. السيد الرئيس، ما تغلطوش، ما تغلطوش، ما تغلطوش، ما تغلطوش. السيد الرئيس، لا السيد الرئيس، شوف انا، السيد الرئيس، انا عندي صدر رحب، غنبقاو. السيد الرئيس، السيد الرئيس، تهداو. السيد الرئيس، السيد الرئيس، حنا ما رفعناش غير ما تمررش السيد الرئيس امور مغلوطة. انا ما وقفتكش السيد الرئيس، انا عطيتكم الكلمة، ولكن كنقول لكم خداو نقاط نظام، خليو الرئاسة تجاوب. دابا انتم صحيح تنصبتوا راسكم بلاصة الرئاسة. السيد الرئيس، ما نصبناش راسنا مع الرئاسة، مع كامل احترام الواجب للرئاسة. السيد الرئيس، تنطلبوا منكم انه يكون توازن في التعامل مع نقاط نظام اللي حسينا في الاغلبية انه ما كانش. شكرا لكم السيد الرئيس. شكرا. الاخوان الاخوات، غير باش نرجع للكلام اللي قال السيد الرئيس، صحيح حنا ما يعني من المسلمات، راه حنا بحال بحال كنا في هذا. فوقاش كنختلفوا؟ فوقاش كنختلفوا؟ فاش كنتخلفوا على احترام المضامين ديال النظام الداخلي اللي كيحكمنا. وانا قلتها في البداية، قلت هذا راه هذا القانون راه تعاقد بيناتنا، راه اللي خرج عليه كيولي كيشوش، كيولي كيدعي الفتنة، الا بغيت نستعمل التعبير ديالك السيد الرئيس. ولكن احيانا راه حنا كنخرجوا على اللياقة. علاش كنخرجوا على اللياقة؟ بالاستفزاز احيانا اللي كيكون مجاني واللي زايد، ما محتاجينه لا حنا لا المواطن اللي كيسمعنا. ارجوكم على كل، خدينا علما بلا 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 دابا غير اتفقوا شنو بغيتو تسحبوا، غير اتفقوا، اتفقوا. الى انا داك الشيء، انا السلوك اللي شفتو قدامي راه فعلا نموذج غير محترم، لان شفتو اش دار. ما شفتيش السيد الرئيس راه وقف، وراك ما شفتيش السلوك اللي دار، وراه كاينه الكاميرا ورجع ليها وتشوف، وراك ما تختلفش عليا في الكلام اللي كنقول. وخلينا نحبسوا هنا ارجوكم، خلينا نحبسوا هنا ارجوكم. اذا الاخوان الاخوات، السيد الرئيس الى تسحب السلوك غنسحب الكلمة. واسمح لي، هذا هو وبلاتي. ودابا الله يرضي عليكم نكونوا شوية مسؤولين. راه دابا حنا واحلين في امور. شوف دابا كنجلسوا شادين في القشور ومخلين الجوهر اللي كينتظروا المغاربة. فاش شادين في سلوك اللي ما مقبولش. ما يمكنش نقبل السلوك اللي قام به السيد النائب، لا بيديه ولا بوجهه ولا بالوقفه ديالو، واللي ما شفتوش واللي شفتو مباشرة، واللي كنعتبروه خارج على اللياقة اللي اللائقة بهذه القبة. ارجوكم ندوزوا للسؤال الاول. ما خلاوناش. السيد الرئيس، الكلمة عطيتها لك، ما غاديش نعاود نعطيها لك مرة اخرى. السيد الوزير تفضل. لا، ما نعطيكش السيد، عطيت كلمة. لا لا، والو، هكا ضيعوا الوقت. تفضل السيد الوزير، تفضل السيد الوزير. تفضل السيد الوزير. أعطيت كلمة مرتين السيد الرئيس، ما تقدمناش. تفضل السيد الوزير. تفضل، تفضل. شوف، شتي، لا، اشنو قلت؟ قلت نماذج. شنو هو المشكل في نموذج؟ نموذج كيقصد. دابا غير اشنو بغينا؟ اشنو بغينا؟ الاخوان، الاخوات، دابا جوج حوايج راكم غالطين. الا كتظنوا بالوقفه ديالكم غادي تفرضوا شي حاجة، راكم غالطين، راكم غالطين، غالطين وغالطين بزاف. وكنظن راه كتعرفوني، كنظن كتعرفوني، كنظن كتعرفوني في الصرامه وفي احترام القانون. لا، الصرامه واحترام القانون، راه ما يمكنش بهذا الشكل غادي يتم لي الذراع نخرقوا القانون باش نديروا الخاطر. راكم غالطين. تتساليو. بس. كل شيء وقف، راه ما يمكنش، راه ما يمكنش، راه ما يمكنش السيد الرئيس هذا السلوك بهذا الاستئساد وبالعدد غادي نحاولوا نبركوا وندوزوا اللي بغينا. القانون فوق الجميع وفوق العدد، ما تكونوش غالطين. اي والله واخا نبقاو هنا حتى الصباح، انا نجيكم من الاخر. يلا زيد. الى بغينا نعطيو الكلمة خصني نشوف القاعة، الاخوان والاخوات راجعين لبلايصهم. راه ما يمكنش نعطي الكلمة في هذه الفوضى، ما يمكنش. الإخوان والسيدات والسادة النواب وممثلي الأمة وممثلي الشعب وممثلي الشعب، وجلسوا بلايصكم بعدا باش نتفاهموا. جلسوا بلايصكم، وجلسوا بلايصكم بعدا، جلسوا بلايصكم. بعدا غادي إلا بغيتو نستأنفوا إلا بغيتو نستأنفوا أشغال الجلسة، أولا شدوا الأماكن ديالكم الله يخليكم، تفضلوا بالجلوس. تفضلوا بالجلوس، تفضلوا بالجلوس إلا سمحتوا. الإخوان أراكم كتشوشوا دابا على الجلسة، الله يخليكم شدوا بلايصكم، شدوا بلايصكم. خص غير يجلسوا. تفضل بعدا، كاين الكلمة، تفضل سيد الرئيس. سيد الرئيس تفضل. أرجوك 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 سي محمد. سي هاشمي، سي هاشمي، سي هاشمي، وسي هاشمي، لا حول ولا قوة إلا بالله. وسي هاشمي. رئيس. السيد الرئيس. تفضل. السيد الرئيس. تفضل. السي وعبه ارجوك، السي وعبه، السي وعبه ارجوك. تفضل سيد الرئيس. السيد الرئيس الى سمحت. السيد الرئيس، حنا توجهنا لكم كفرق الأغلبية بكل احترام ومسؤولية، والفرق المحترمة كلها بغات تتعاون مع الرئاسة من أجل إنجاح الجلسة. السيد الرئيس، الفريق الاستقلالي للوحدة التعادلية عنده واحد الانطباع أنه كاين هذا، ما فيها باس، فيها باس إلى هذا حتى هما غادي يلتزموا بمقتضيات النظام الداخلي فيما يخص التزام السلوك. وإلا سمحت الرئاسة أنها ما كاين باس تحيد هذيك الكلمة اللي ربما خدشت الشعور ديال بعض الإخوان السادة النواب البرلمانيين، وهذا حنا مستعدين للتعاون مع الرئاسة من إنجاح هذه الجلسة كما هو. إلا تفضلتوا السيد الرئيس. شكرا لكم. شكرا السيد الرئيس. تحدثتي على إحساس السي محمد. لا لا السي محمد أرجوكم، لا أرجوكم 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 السي محمد أرجوكم. غير تفاعل السيد الرئيس أرجوك. أنت كتحدث على إحساس، الله يرضي عليكم. دابا أنا عندي قناعة، أنا شفت واحد السلوك ما عجبنيش، مخل الاحترام للرئاسة ولهاد الجلسة لهاد القبة. يمكن ما شفتوش، أنا مقابل معايا شفتو، قلت هاد النموذج ديال السلوك ما مقبولش وما يمكنش تقبلوه كلكم. الفرق بيني وبينكم غا ما شفتوش، كون شفتو داك السلوك ما غتقبلوش. اسمح لي. تفضل اسف، وراه انت اللي عنيت بداك السلوك، انت تفضل. ومع ذلك السيد الرئيس، احنا مستعدين اننا نساعد الرئاسة في انجاح هذه الجلسة الدستورية. اذا الانفعال ماشي عيب حينما رايت الرئيس واقفا ولم ياخذ حقه في الكلام وفي التدخل، ومع ذلك اذا صدر مني ما يعيب فانا اسحبه. شكرا. كل شيء فرقوا ما بين السرعة والتسرع. بدوري سيد النائب محترم، الا شتي حسيتي بالكلمة اللي استعملت بان مساتك فانا اعتذر واسحبها. ندوزوا الاسئلة، راه تعطينا ما يكفي، ندوزوا الاسئلة الا سمحتم. سيد الرئيس مروا. اذا تفضل سيد الوزير، تفضل. السيد الرئيس، ونكرموا السيد الوزير بالانصات. شكرا السيد الرئيس. فقط اريد ان اتفاعل مع يعني نقطة النظام التي اثيرت، ولن تثار عادة نقط نظام كثيرة جدا، لكن ارى من موقعي بان لا يجب دائما ان ندخل في نقاشات يعني ماشي بالضرورة يعني نمتلك فيها الحقيقة كاملة، باش ما نقولش شي كلام اخر. لكن بخصوص حضور الحكومة أريد أن أؤكد مرة أخرى بأن الحكومة حريصة كل الحرص على الحضور في جلسات هذه القبة المحترمة، وإذا حال حائل ولم يتمكن عضو من أعضاء الحكومة ففي الغالب يكون يندرج تحت واحد من الأعذار. وقد تنتبهون السيد الرئيس مؤخرا ومعكم السيدات والسادة النواب جميعا بأنه حرصنا في المرحلة الأخيرة على أن نعوض حضور الوزراء الذين لم يتمكنوا من حضور الجلسات السابقة في خارج القطب، وقد انتبهتم وأثرتم هذا الموضوع غير ما مرة، فنحاول قصد أو يعني جهد الاستطاعة أن تكون الحكومة ممثلة تمثيلا كافيا بخلق نقاش عمومي مهم تستفيد منه بلادنا. شكرا السيد الرئيس. شكرا السيد الرئيس. لا صافي غادي ندوروا، لا غادي نمروا الجلسة، لا ما يكفي من الوقت. اذا غادي نمروا للسؤال الاول.